رضوان. مشاهدينا الكرام، نجدد التحيه للاسماعيلي يفوز ويصل الى النقطه 20، ويسعدنا ان يكون معنا اللاعب عمر جمال. كابتن عمر، نقول لك الف مبروك النهارده، مباراه يعني 3 نقاط مهمين دخلوكم مربع الذهبي النهارده. والله بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله طبعا على فوز النهارده. فرقه انتاج عملت ماتش هايل، الحمد لله ربنا كان في توفيق النهارده، واحنا كنا مركزين والله من بعد الجيش. كابتن محمود كان مركز جدا ان دايما بيبقى بعد ما بتعمل ماتش كويس ممكن يحصل دروب، هو كان قلقان من الحته دي، لكن الحمد لله اللعيبه كلها كانت مركزه وربنا كرمنا النهارده. والله احنا بعد ما الحكم صفر دلوقتي انا وانا بكلمك بنفكر في ماتش سموحه، ماتش صعب ومركزين بناخد ماتش بماتش ان شاء الله باذن الله. فوز بيجيب فوز. طبعا، ما احنا نفسنا في دي، احنا خلاص بقى انا شايف الفرقه مكتمله وكده، وربنا يكرمنا ان شاء الله وان شاء الله ننافس على البطوله ان شاء الله. يعني الجون ده خلاص بقى ضيع نزله البرد خالص ولا لسه شويه؟ لا طبعا، لا الجون بيضيع كل حاجه. شايف مباراه النهارده الانتاج الحربي طبعا كان جاي وكان عنده ظروفه برده، اللي هو في المباراه عنده طموح اللي هو لم يكسب. اعتقد كانت مباراه صعبه لحد كبير. والله انا متابع الانتاج وكده، والله هما في ماتشات كتير ما يستحقوش ان هم يخسروا، بس كان التوفيق ما كانش محالفهم، لكن النهارده عملوا جيم كويس. انا شايفهم معظم اللعيبه انا عارفهم، لعبت معاهم قبل كده، لكن فرقه كويسه وربنا يسهل ان شاء الله. ماتش سموحه اعتقد ماتش هنا ظروفه اصعب من ظروف الانتاج الحربي. اتغلب الماتش اللي يعني لسه مباراه امبارح، اتغلب من انبي وكسبان الداخليه، اصل هو اتغلب من انبي وموقفه صعب، بالتالي هيخلي المباراه صعبه عليك. بس زي ما قلت لك، ما دام انت بتبص للمكسب خلاص مش هتعرف ايه وضع الفرق الثانيه، تحترم الفرقه اللي قدامك، لكن بيبقى انت مركز ان انت ان شاء الله ناخد ماتش بماتش ان شاء الله. اشكرك جدا كابتن. ربنا يخليك، شكرا. الكرام، كانت هذه اللقاءات ما بعد مباراه الاسماعيلي والانتاج الحربي. الاسماعيلي استطاع الفوز بهدفين لجودوين وعمر جمال. شكرا ليكم مشاهدينا الكرام على حسن المتابعه، كل الشكر. والان عوده سريعه للتحليل واستاد النيل، الاستوديو التحليلي مع الزميل طارق رضوان، ونجوم الاستوديو التحليلي الكابتن حسن الشاذلي والكابتن حمزه الجمل. شكرا ليك يا محسن. كابتن حمزه، رغم ان الاسماعيلي تحرك في الشوط الثاني وظهر بشكل افضل، احمد علي ابتدى يتحرك على الاجناب، جودوين سجل، عمر جمال سجل، بس تشعر ان الاداء ليس هو اداء فريق الاسماعيلي. هو طبعا خلينا نقول ان الاسماعيلي برضو خارج مباراه قويه، مباراه الجيش، فالاجهاد طبعا لازم يظهر، يعني هيظهر نوع من الاجهاد، ثم بعد ذلك المستوى او المنافس ليس قويا، يعني ما عندوش القوه ان هي ترفع تركيز قوي عالي. احنا قاعدين هنا في الاستوديو وشايفين